إن كينجو كوان هو الفصل الأول من كتاب شوبوكينزو لمعلم الزين دوغن، والذي عاش بين عامي 1200 و 1253. شوبوكينزو تعني كنز عين الدارما الحقيقية، والدارما في أدبيات الزين تعني التعاليم أو القوانين أو طبيعة الأشياء. كينجو كوان، وهو عنوان النص الذي يقدمه هذا الفيديو، يعني تجسيد القضية الأساسية. البوذا تعني الشخص المستنير، ولكن هذه الكلمة تشير أيضا إلى بوذا التاريخي سيدارتا غوتاما الذي عاش في الهند قبل 2500 عام. الكينجو كوان يقدم صورا شعرية وأدبية لجوهر التعاليم البوذية، ولهذا النص أهمية كبيرة في مدرسة زين السوتو. هذه الترجمة مأخوذة عن الترجمة الإنجليزية لشوهاكو أكيوميورا، نقلها إلى العربية زاهر القاعي. كينجو كوان، تجسيد القضية الأساسية. لأن كل الأشياء هي دارما بوذا، فإن الوهم والفهم والتدرب والحياة والموت والمستنيرون والكائنات الحية موجودون. وبما أن كل الأشياء لا تحتوي ذاتا ثابتة، فلا الوهم ولا الفهم ولا المستنيرون ولا الكائنات الحية ولا الولادة ولا الموت موجودون. ولأن طريق الاستنارة في جوهره هو الذهاب وراء الانفصال بين عالم الوجود وعالم اللاوجود، يوجد ولادة وموت ووهم وفهم وكائنات حية ومستنيرون. وهكذا تذبل الأزهار رغم حبنا لها، وتنمو الأعشاب الضارة رغم نفورنا منها. إن حمل الذات تجاه كل الأشياء لتنفيذ التدريب على الاستنارة هو وهم. أن تأتي هذه الأشياء وتنفذ التدريب على الاستنارة من خلال الذات هو الاستنارة. من يدركون طبيعة الوهم بعمق هم المستنيرون. من يملكون أوهاما حول طبيعة الإدراك هم بقية الكائنات. علاوة على ذلك، هناك من يملكون إدراكا لما هو بعد الإدراك، وهناك من يملكون أوهاما حول الأوهام. عندما يكون المستنيرون مستنيرين حقا، لا يكونون في حاجة لإدراك أنهم مستنيرون، لكنهم مستنيرون ويتابعون تجسيد الاستنارة. عند رؤية لون أو سماع صوت عن طريق الجسد والعقل، ورغم أننا ندركهم بعمق، إلا أن هذا الإدراك ليس مثل انعكاس في المرآة أو انعكاس القمر في المياه. ففي هذه الحالة، عندما ينار جانب واحد، فإن الجانب الآخر مظلم. إن دراسة طريق الاستنارة هو دراسة الذات. أن تدرس الذات هو أن تنسى الذات. أن تنسى الذات هو أن تكون نتيجة لكل الأشياء. أن تكون نتيجة لكل الأشياء تعني أن تدع جسدك وعقلك وأجساد وعقول الآخرين تتلاشى. إن أثر هذه الاستنارة لا يمكن فهمه، ونحن نعبر عن هذا الأثر اللامفهوم إلى ما لا نهاية. عندما يبحث واحدنا عن الدارما في البداية، يكون بعيدا عن نطاقها. عندما تنتقل الدارما بشكل مباشر إلى ذاته، يعود واحدنا إلى ذاته الأصلية على الفور. إذا راقب شخص مبحر بقارب الشاطئة، قد يظن مخطئا أن الشاطئ يتحرك، لكن إذا راقب هذا الشخص القارب وقارنه بسطح الماء، سيلاحظ عندها أن القارب هو من يتحرك. وبشكل مشابه، إذا تفحصنا كل الأشياء بجسد وعقل مشوشين، وفهمنا كل الأشياء بعقل يفصل الأشياء عن بعضها البعض، سنظن مخطئين أن طبيعة جوهر العقل ثابتة. عندما نتدرب بعمق هنا والآن، يظهر لنا جليا أنه لا شيء على الإطلاق يمتلك جوهرا ثابتا غير متغير. الخشب المحترق يتحول إلى رماد. الرماد لا يمكن أن يعود خشبا محترقا ثانية، لكن لا يجب أن نفكر أن الرماد هو اللاحق وأن الخشب المحترق هو السابق. يجب علينا إدراك أن الخشب المحترق يسكن في خصائص الخشب المحترق، وهذه الخصائص تتضمن السابق واللاحق. رغم أن السابق واللاحق موجودان، فإن الماضي والمستقبل منفصلان. الرماد يبقى رمادا، وهذا يتضمن السابق واللاحق. وكما أن الخشب المحترق لا يعود خشبا محترقا ثانية بعد أن يتحول إلى رماد، فإنه لا توجد عودة إلى الحياة بعد الموت. ولهذا السبب فإنه جزء أساسي من بوذا دارما القول أن الحياة لا تتحول إلى الموت. ولهذا نسمي هذا الجزء اللا نشوء.
إن طريقة بوذا لتدوير عجلة الدارما هو عدم القول أن الموت يتحول إلى الحياة، ولهذا نسمي هذا الجزء اللافناء. الحياة هي حالة في وقت معين، والموت هو أيضا حالة في وقت معين. هذا يشبه الشتاء والربيع. نحن لا نفكر أن الشتاء يصبح الربيع، ونحن لا نقول أن الربيع يصبح الصيف. عندما يدرك المرء الاستنارة فإن أثرها يشبه حالة القمر المنعكس على الماء. لا القمر يبتل ولا الماء يتعكر، وعلى الرغم من سعة القمر وكبر ضيائه فإنه ينعكس حتى في قطرة ماء واحدة. القمر كله وحتى السماء كلها ينعكسان في قطرة ندى على العشب. إن الاستنارة لا تكسر الشخص، كما أن القمر لا يكسر الماء. لا يمكن للشخص أن يعوق الاستنارة، كما أن قطرة الماء لا تعوق القمر في السماء. إن مقدار العمق هو مقدار الارتفاع. كي نستكشف أهمية طول أو قصر الوقت يجب أن نفكر فيما إذا كانت المياه ممتدة أو محدودة، وأن نفهم حجم القمر في السماء. عندما لا تملأ الدارما كل الجسد والعقل يعتقد الواحد منا أنه ممتلئ بها. عندما تملأ الدارما الجسد والعقل يدرك واحدنا أن شيئا ما لا يزال ناقصا. على سبيل المثال، عندما نبحر في قارب إلى عرض المحيط حيث لا أرض يمكن أن ترى، ونمسح خط الأفق في الجهات الأربع، يبدو المحيط دائريا ولا يبدو بأي شكل آخر. لكن المحيط الواسع ليس دائريا ولا مربعا، إنه ذو خصائص لا نهائية من حيث التنوع. بالنسبة إلى سمكة فإنه يشبه قصرا، وبالنسبة إلى ملاك فإنه يبدو كعقد من اللؤلؤ، وبالنسبة لنا فإنه يبدو دائريا لأعيننا. كل الأشياء هي هكذا. على الرغم من تعدد صفات العالم الفاني والعالم ما وراء الشروط، فإننا نرى ونفهم على قدر ما تدركه عين التدريب الخاصة بنا. عندما نستمع إلى طبيعة الأشياء التي لا تعد ولا تحصى، يجب أن نعرف أن خصائص المحيطات والجبال لا نهائية التنوع، وأن هناك عوالم كاملة أخرى في الجهات الأربع. وهذا ليس حال العالم الخارجي فقط، بل هنا مباشرة تحت قدمينا أو في قطرة ماء واحدة. عندما تسبح سمكة وبغض النظر عن المسافة التي تسبحها فإنها لا تصل إلى نهاية الماء. عندما يطير طير وبغض النظر عن العلو الذي يطير به فإنه لا يصل إلى نهاية السماء. عندما تكون حاجة السمكة أو حاجة الطير كبيرة يكون مجالهم كبيرا. عندما تكون حاجتهم صغيرة يكون مجالهم صغيرا. وهكذا فإن كل سمكة وكل طائر يستخدم الفضاء كله ويظهر نشاطه في كل مكان. لكن إذا غادر الطير السماء أو إذا غادرت السمكة الماء فإنهم يموتون مباشرة. يجب أن نعرف أن الماء هو الحياة بالنسبة للسمكة، وأن السماء هي الحياة بالنسبة للطائر. إن الطائر حياة والسمكة حياة، والحياة طائر والحياة سمكة، ويجب علينا الذهاب إلى ما وراء ذلك. إن طريق التدرب على الاستنارة هو درب الكائنات الحية. ولذلك إذا لم تسبح سمكة أو يطير طائر إلا بعد استكشاف كل المحيط أو السماء فإنهم لن يجدوا لا طريقهم ولا مكانهم. عندما نجعل من هذا المكان بعينه مكاننا فإن تدريبنا يصبح تجسيدا لحقيقة الأشياء. عندما نجعل هذا المسار مسارنا فإن نشاطنا يصبح تجسيدا للحقيقة بشكل طبيعي. هذا المسار، هذا المكان ليس كبيرا ولا صغيرا، وليس الذات ولا الآخر. هذا المسار لم يكن موجودا قبل هذه اللحظة ولم يصبح موجودا بعد. إن حقيقة كل شيء هي هكذا. وبالمثل عندما ينخرط الشخص في التدرب على الاستنارة متبعا طريق بوذا يجسد الشخص حقيقة واحدة ويتشرب الشخص تلك الحقيقة. وعندما ينخرط الشخص في ممارسة واحدة ينخرط الشخص في تلك الممارسة بالكامل، ولهذا السبب يوجد المكان والطريق. إن حدود ما هو معلوم ليست واضحة. هذا لأن ما هو معلوم والذي يبدو محدودا ينشأ ويمارس في نفس الوقت مع الفهم الكامل لدارما بوذا. لا ينبغي أن نعتقد أن ما حققناه ووصلنا إليه هو شيء نفهمه من خلال ذاتنا ونعلمه من خلال عقولنا التمييزية. على الرغم من أن الاستنارة الكاملة تتجسد على الفور، إلا أن عمقها لا يتخذ بالضرورة شكلا ثابتا. في الواقع إن الرؤية ليست شيئا ثابتا أيضا.
كان معلم الزين مايو باوتشي يستخدم مروحة في يده. اقترب منه راهب وقال: أيها المعلم، إن طبيعة الرياح أزلية، ولا يوجد مكان لا تصل إليه، فلماذا تستخدم المروحة إذن؟ على الرغم من أنك قد تفهم طبيعة الرياح الأزلية، أجاب مايو، إلا أنك لا تفهم معنى وصولها إلى كل مكان. ما معنى وصول الرياح إلى كل مكان؟ سأل الراهب مجددا. تابع مايو استخدام المروحة. انحنى الراهب وغادر. إن التجربة الصادقة لدارما بوذا وللمسار الأساسي الذي تم تناقله بشكل صحيح هما هكذا: إن القول بأنه لا ينبغي لنا أن نلوح بمروحة لأن طبيعة الرياح موجودة دائما، وأننا يجب أن نشعر بالرياح حتى عندما لا نلوح بمروحة، يعني عدم معرفة الوجود الدائم للرياح ولا طبيعتها. بما أن طبيعة الرياح حاضرة دائما، تمكننا رياح بوذا من إدراك ذهب الأرض العظيمة وتحويل مياه النهر الطويل إلى عسل. الفصل الأول من شوبو جينزو، كنز عين الدارمة الحقيقية. كينجو كوان، تجسيد القضية الأساسية. كتب هذا النص في منتصف الخريف السنة الأولى في فترة تيمبوكو، وأعطي لطالب يو كوشو. تم تنقيحه في السنة الرابعة من عهد كينشو. ترجمه للإنجليزية شوهاكو أكيوميورا. ترجمه عن الإنجليزية زاهر القاعي.